قالوا لنا انه كمان نص ساعة برج ايفل هيطفي تضامنا مع اسرائيل. برج ايفل طفى. فيديو لمجندة اسرائيلية كانت بتشتغل على الحدود، كانت بتشتغل على المجسات. على فكرة جالنا دلوقتي خبر مش متأكدين منه يعني لغاية دلوقتي، قالوا لنا انه كمان نص ساعة برج ايفل هيطفي تضامنا مع اسرائيل. تخيل برج ايفل ده الضخم اللي جامد ورايا ده، قالوا ان بعد نص ساعة هيطفي. هل فعلا هيطفي تضامنا مع الدولة الاسرائيلية؟ هنشوف. طبعا الميديا هنا برضو، كل الميديا الفرنساوي منزعجة جدا وقلقانة جدا على اسرائيل. العالم كله قلقان على اسرائيل بصراحة، كأن اسرائيل غلبانة وكأن اسرائيل مسكينة وما عندهاش سلاح وما عندهاش حاجة يعني تقدر تدافع بيها عن نفسها. دقيقة واحدة فندم، انا اسف بس مهم جدا لانه له علاقة بالموضوع. برج ايفل طفى. هذه اللحظة ان برج ايفل طفى، وانا قلت لحضراتكم هم قالوا لنا ان هم هيطفوا البرج تضامنا مع اسرائيل. هذا البرج قد اطفأ انواره، وهذا الامر يعني يجب، لانه اللي بيتفرج علينا عارف من الاول انه كان منور زي الشمس. وده بيجرنا للسؤال المهم برضو، هذا التعاطف الغربي الامريكي المتناهي. يعني حضرتك شفت زيلينسكي قام بعمل بتسجيل خطابه بيده، ايه الحكايه يعني هذا التعاطف، ما سببه؟ نظريا ينظر الى الدوله العبريه في منطقه الشرق الاوسط باعتبارها الدوله التي يحيط بها اعداء كثر، وبالتالي هذا مبعث تعاطف. ايضا الولايات المتحده الامريكيه صاحبه التاثير الاكبر على اوروبا وعلى الغرب بشكل عام، لديها تاثير وهنالك حضور للوبي اسرائيلي موجود ويؤثر في القرار الدولي بشكل ولكن عام. ولكن لهذه الدرجه يطفئ البرج؟ عايز اوري حضراتكم فيديو معايا تتاملوه وتفكروا معايا شويه هو ايه اللي حصل. عشان انا امبارح لما قلت انه في شيء الهي حدث، لانه ما حدث لا يمكن تفسيره غير طبعا مهاره الفدائيين ورجال المقاومه الفلسطينيه والاخر كل هذا الامر، ولكن هذا الامر لا يستقيم مع القدرات الاسرائيليه. لمجنده اسرائيليه كانت بتشتغل على الحدود، كانت بتشتغل على المجسات، كانت بتشتغل ازاي بيقدروا يعرفوا. وانا قلت لحضراتكم احنا لما كنا بنزور مثلا نعدي من معبر ايرز علشان نعدي على الناحيه الثانيه، لو معانا نمله بيشوفوها. احنا دخلنا المعبر ما لقيناش بني ادم، هو دي الطبيعه، هم ما عندهمش بني ادمين، انما عندهم استشعار عن بعد واستشعار من الجنب واستشعار، وهتسمعوها هي بتقولوا ايه عشان تعرفوا بس انه ما حدث بالامس ليس عاديا، ليس طبيعيا، في شيء غير طبيعي. يعني اما تقول لي مثلا ان قوات حماس قد قامت بالتشويش، انت سامع انا بقول كلمه ايه؟ قامت بالتشويش على المناطق، هو سنودن بيسخر منهم، قامت بالتشويش على القدرات الدفاعية الإسرائيلية. طيب حماس معاها هذه التكنولوجيا إزاي ومنين وعملوها إزاي؟ مسألة ليست بالسهولة. أنا عايز أوري حضراتكم فيديو هذه المجندة عشان تفهموا إحنا بنتكلم على إيه. קצת שתף אתכם במשהו שקצת מלחיץ אותי להגיד אותו. אני רוצה שתשתפו את הסרטון הזה כמה שיותר, כי תקשיבו רגע, אני שירתתי כסמבצית חיר במהלך מלחמת צוק איתן, אני שירתתי בעמדת עזה. כל השירות שלי היה תומכת לחימה בזמן מלחמת צוק איתן שעזה הייתה באוגדת עזה. תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב. אין מצב בעולם שיכולה להיות כזאת התקרבות לגדר, אוקיי? מבלי שאנחנו לא נדע מזה. התצפיתניות יושבות בבונקרים ארבע שעות, הן לא יכולות לעשות ככה. הן מול מסך. לא יכול להיות מצב, שום מצב, שהיו מעירים אותי בלילה על יונה, על חסידה שהתקרבה לגדר, על מקק שעבר מתחת לגדר, היו מקפיצים את כל הגזרה. איך נכנסו עם טרקטורים 400 איש ואף אחד לא שם לב? זה לא יכול לקרות, תבינו, זה היה התפקיד שלי במשך שנתיים, זה לא יכול לקרות, לא יכול לקרות. איפה הכוח שמסייע בגזרה, איך הם הצליחו גם, שמסתובב סליחה בגזרה, הם הצליחו גם לצאת, להיכנס, ו-
וגם לצאת. יש איזשהו סיכוי ש... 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 מישהו מבפנים עזר לזה לקרות? כי אחרי... זה לא אפשרי. الست بتتكلم على انه لو حشره يعني احنا بنتكلم مش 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 1000 مقاتل مش ناس جايه بجر يا جماعه القوات بتاعت حماس كانت جايه معاها جرار عارف يعني ايه جرار جرار وقطعوا جزء من الجدار وعدوا منه موتوسيكلات وعربيات ومدافع رشاشة ومنصات صواريخ وكل هذه الأشياء لن يجلس أحد ويتباحث أو إلا عندما يشعر أن الأمر قد يعني وفى أهدافه أهداف حماس وأهداف الإسرائيليين نتنياهو لن يتوقف إلا عندما يحقق نصر كبير أو انتقام عظيم لأن وضعه سيء جدا ما حدث اليوم هو مهانة بكل المقاييس مهانة سياسية مهانة إسرائيلية كل هذه الأشياء يجب أن أنت تنظر لها بكثير من التأمل وتفهم أن هذا الأمر سيؤثر جدا على المنطقة شوفوا بقى هتقول لي ازاي اقول لحضرتك احنا قاعدين مع بعض اهو وهنشوف ايه الحكايه وايه الموضوع اللي هيحصل في الايام القادمه ولكن المفتاح او المفتاح الاصلي او المفتاح الاكبر او المفتاح السري لهذا الامر هي مصر منين الكلام ده ليست عضلات ولا شيفونيه مصريه ولا حاجه التاريخ بيقول كده التاريخ بيقول ان هذا الصراع لا يستطيع التوصل فيه الا مصر ومصر تحظى بالثقه الكامله لكل الاطراف هناك يعني انت سامع المتحدث بتاع حماس يعني انا حبيت النهارده قلت لهم لو سمحت نحن نريد متحدثا لحماس علشان ما يبقاش محلل او صحفي مع الاحترام ليهم كلهم ولكن لكي تسمع فالامر كله سيكون بايد مصر ولكن هذه المره هي من اصعب ما يمكن ومن أشقى ما يمكن والثمن هيكون غالي جدا وخد بالك أن المعادلة صعبة أسرى كثيرين وضع مشتبك ما زالت هناك قوات من حماس جوه المستوطنات الإسرائيلية واخدين رهائن داخل بيوت فأنت ما تقدرش تهاجم هذا الأمر هذه الأمور كلها هتقعد وقت طويل جداً